التجارة تحقق مبيعات خيالية وبدأت تدخل العراق قوة. أهلا بكم في بودكاست تاجر. تدري شنو أسرع طريقة ممكن تحقق بها دخل مادي بالعراق؟ شوف، dropshipping اليوم واحد من أسرع الطرق اللي الناس تستخدمها حتى تبدي شغلها الخاص بدون رأس مال ضخم. عالميا هاي التجارة تحقق مبيعات خيالية وبدأت تدخل العراق قوة. زين، منو يقدم هاي الخدمة؟ Dropwave من المنصات الأولى اللي تبنت طريقة عمل dropshipping. وإذا جينا نحكي منو ممكن يستفاد منها، يعني تخيل طالب الجامعة عنده كم ساعة فراغ باليوم، صار يقدر بكل سهولة يبني متجر الكتروني ويبيع منتجات بدون ما يخزنها ولا يشحنها بنفسه، مجرد يسوقها وتوصل للزبون مباشرة من المورد، والربح ينزل بالحساب بنفس اللحظة. أما للموظفين فهي فرصة دخل إضافي بدون ما تأثر على دوامهم. اليوم هواي ناس دخلهم الثابت ما يكفيهم، وال dropshipping صار حل مثالي يشتغلون بوقت فراغهم ويزيدون دخلهم بشكل مريح. إذا جينا نحكي على نسبة نجاح هاي التجارة بالعراق، السوق العراقي بعد جديد بهالمجال، وهذا معناته انه المنافسة اقل وبالتالي الفرص اكبر. اللي يدخل هاي التجارة اليوم عنده امكانية يبني مشروع قوي ويحقق منه ارباح حلوة بالمستقبل القريب.